السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم بسبوسه بالكريمه كتجي لذيذة بزاف وسهلة واقتصادية، فكنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للمقادير، عندي هنايا جوج ديال البيضات، عندي sachet ديال سكر vanillé، عندي كاس ديال السكر، عندي كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، عندي جوج ديال الكيسان ديال السميده رقيقه، وعندي كاس ديال الكوك. هنايا انا غنديرها في ال moule العجيب باش ندير في الوسط الكريمة. ضفت على البيض كاس ديال السكر، وضفت sachet ديال السكر vanillé، وغنخلط ديك البيض مزيان غير بالطراب اليدوي. انا بعد ما خلطت البيض والسكر مزيان غنضيف كاس ديال الزيت، وغنضيف كاس ديال الحليب وغنخلطو مزيان. هنايا ضفت كاس ديال الكوك كيعطيها واحد المذاق اللي رائع. وغنضيف كاس ديال السميده، وغنضيف sachet ديال خميره الحلوى، وضفت في الاخير ضفت جوج كيسان ديال السميده. كنضيف شوية شوية السميده وكنخلط. انا بعد ما كملت دابا غنديرها في ال moule اللي دهنته بشوية ديال الزبدة ورشيت عليه الكوك، وكنضيف الخليط ديالي، كندخلها الفران حتى كطيب ليا من التحت، عاد نشعلها من الفوق. هنايا كنت صورت تمسح ليا الفيديو. هنا بالنسبة للكريمه درت جوج معالق ديال النشا، درت جوج معالق ديال السكر، درت جوج كيسان ديال الحليب، عملتهم فوق النار، خلطتهم مزيان، وضفت ليهم sachet ديال سكر vanillé، وصافي كنديرها في الوسط. كتزينوا باش ما بغيتو. هنايا انا زينت بشوية ديال الكراميل وشوية ديال الكركاع وشوية ديال الكوك، كتجي رائعة في المذاق ما تشبعوش منها. فكنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم.